السلام عليكم. لا تنسى الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة بعد قيامك اولا بذكر الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعينا الكرام، أرجو منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد لدينا. قناتنا فيها أهم وآخر الأخبار السياسية والرياضية والفنية على الساحة المصرية والعربية والعالمية، فتابعونا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل الغزاة فاتوا من هنا، هكسوس، رومان، تتار، كل الغزاة كان ليهم خونة ساعدوهم وأيدوهم ومهدوا لهم الطريق. الأكتر من كده إن المتواطئين والخونة مجدوا الغزاة وخضعوا ليهم وغنوا لهم وادوا لهم التحية. ولكن ماذا بعد؟ ذهب الغزاة وبقيت المدن العربية شامخة إلى أن يرث الله الأرض وما عليها. في 2003 سقط مطار بغداد، فكانت جريمتنا الكبرى التي لا تغتفر. اعتبرنا أن العراق قد سقط. هذا لم يكن صحيحا. احنا اللي سقطنا أسرى الهزيمة النفسية، أسرى للحظة المدمرة. إنك لن تهزم حتى تستسلم، إذا لم تستسلم فإنك لم تهزم. هكذا هي الحكاية ببساطة. إن الإيذان بميلاد الفجر لا يأتي في أول الليل ولا في نصه. الفجر يولد مع أكثر لحظات العتمة سوادا. يولد الفجر من قلب الليل البهيم. صفحة الشرطة المصرية كتبت تقول: الجماعة بتوع هاشتاج حلب تحترق نحب نطمنكم إن حلب اتحرقت بالكامل. حلب اتحررت. منتهى القذارة، منتهى الوساخة، منتهى الشماتة. صفحة الشرطة المصرية ما كانتش لوحديها اللي شمتت بالدم. إلهام شاهين زي بالظبط ما شمتت في الدماء المصرية اتصلت تهني وتبارك للسفاح بشار والجيش بشار صديق السفاح مصر السيسي. دي مكالمة النهاردة. مش ده المهم. النهاردة بيصمت الحكام والساسة ورجال الدين. النهاردة بيصمت ويخون كل ذي كلمة بيضن بها على إخوته في حلب. حسنا، ستتحدث الشعوب العربية كالرعد يوما قريبا جدا. ستغني حلب وشقيقتها العربية يوما قريبا لحن الحرية. دمنا واحد والقاتل واحد، وسنحتفل بالحرية جميعا، وإنا لمنتظرون. الله غالب، واشوفكم بعد الفاصل.